وحدك. هنايا انا نديرو l'épisode تاع رضا 66، انا نوجدوها وليك رضا 66. دورت شو دورت، عاودو قاعد او يستنى في ذلك باش يجوز معنا. Et الحلقة تاع اليوم مع رضا، انا خارجين لل large، vraiment لل large، باش نحكموا l'horizon، باش ما يبانش هذا الشط، parce que سينا درنا des tests، وكي تحكم هذا الشط شغل تروح لك كاع la crédibilité، تما تبان باللي راك في الشط. وحنا حابين نوروا للمشاهد باللي رانا vraiment في ال large، كاش 15 كيلومتر هكذاك بعد. Donc c'est ça، حاجة شابه. L'équipe راهم يستاليو في ال matériel تاعهم، وهذا هي zodiac تاع حبيبنا، دورتو منه هنايا. Cadreur اسامة رايح فيه، وامير مريان مازال ما جا. انا نستناو في امير مريان باش يجي اليوم يبدا معنا ويحكم تماك ال plan ديالو. هذه هي. رضا City 16، هذا هو. نحن نبداو ال tournage. عيط لي شمس ومانيش راقد. شوفوا هني كيفاش منفخين. ريم غزالي هبلتني يا درا. نشوفوا عيني راح يطردقوا، بصح نشوفوا ولكن نضربوها تشبيكه نفطروا. تبعونا parce que حاجة شابه ان شاء الله. رضا، لا رضا. Alors اليوم رانا في ال tournage تاع l'épisode تاع القرش. Les conditions ملاح parce que الطقس راهو ça va والبحر راهي هاديه، بصح y a quelques techniciens كانوا معانا اللي جاهم ال mal de mer، اللي ماشي موالفين بالبحر، donc رانا نسيو نتخطاو هاد الصعوبات. راك واجد؟ امير التحق بنا اليوم. Eh oui، بس تشوف بلي y a des Mexicains ثاني اللي يخدموا معانا. Bon, السلام عليكم. Voilà, on vient d'installer toutes les caméras. أنا je viens d'embarquer في ال projet معاهم. نكمل معاهم إن شاء الله. En tant que directeur photo. On a installé toutes les caméras, on va commencer. Ça se passera bien, إن شاء الله. Les plongeurs نقول لهم يعطيكم الصحة parce que عاونونا بزاف، وانا يا قريب مت، هبطت trois fois ولا تحت الماء، ويعطيني تاع الاكسجين تحت الماء، donc خلوطة النفس يضيق فيك، mais يعطيهم الصحة parce que عاونونا بزاف. شوف يا اخو، الغول تاعنا اليوم نسوقوا ال requin تحت الماء. Donc ال rôle تاعي في هاد la caméra cachée، c'est que نقيدي ال requin تحت الماء مع صاحبي un autre plongeur. رانا زوج تحت الماء نداولو باش نقيديو ال requin ونديرو les prises vidéo اللي تشوفوهم من تحت داخل الماء، داخل ومن تحت. فهمني؟ Donc هنا يبداو بصعود بلا بلا بلا، تعرف. ما انا نخلق لك. على بالي قصروا عادي. انا وريضا نهبطوا كيف كيف، نهبطوا تشوفوا تحت الماء واش كاين مور هذا الفاصل. صح، coupez coupez. باك صح بديت ندوخ. Coupez، صح. C'est tout كي ماشي الصيف. Le temps اللي يلحقوا بالك نضربوها بعومه باش ما نعومش انا شريكي، راسي دار اقسم بالله. Alors في الحلقات هذوما حنا قلنا رضا City 16 comme هو متطلع على واش يصرى ailleurs، قلنا لازم يكون هو الشخص اللي لازم يمرق بلي كان نديروا له caméra cachée تاع رمز قلال. جايبني 4 تاع الصباح، الدنيا رمز القرش يا اخي بهلول عن بالك. خلينا حنبابك، خلينا بديت تجيح شمسو قاعد بيا مجوز لي requin ولا ما على باليش requin هنايا سردينه جاست. رضا City 16 مشى معنا في اللعبه، إيه، لعب en tant qu'acteur، يعطيه الصحة parce que لعبها bien، لعبها bien تاع اللي تقلق على السيد وبلي فاقنا وبدا يقول لي ما تقاعدش بيا، ما تمسخرش، ونحى ال micro et tout، donc يعطيه الصحه. إيه، في la fin تاني كي تشبك شغل دار شاف الرايس من هكذا، لعب comme si ما عندوش الوقت باش يخمم، زعما شاف الدم فوق تشبك. Donc رضا يعطيه الصحه، هبط يضارب مع ال requin et هذه كامل باش يديرها لل public معاه. وخليناه يصوتي في الماء باش يبين روحو هو البطل، وكان هاد الشيء كامل مقصود باش يقولوا الناس كيفاش هدايا requin ما خافش منه، plongea والدم والدنيا راح باش يسلكوه. شو كاين رضا؟ ما على باليش. او أوه. شو كاين رضا؟ والله ما على بالي. بصح وين راه هذا؟ وين راه؟ وراه السيد. الله رضا، لا رضا. يا ريس، كيف يا رضا؟ الصعوبات اللي كانوا في البحر هي انا كانوا عندي deux rôles، كنت en même temps piégeur و même temps réalisateur. Donc انا une fois كنت في الماء كان صعيب عليا باش ن visionner، باش نشوف واش راهو صاري، باش ن communiquer تاني مع directeur photo ديالي et en même temps مع l'équipe complète. هنايا plan de coupe تاعي انا نهبط وهذا الدم يطلع. انا بالي سلام ال requin. راني جاي يا رضا. جاي يا رضا، رضا. يا عمري يا عمري على عمري. هي الصعوبات في ال concept تاع الواعره c'est que كل يوم ديكور جديد، donc l'équipe كامل لازم تتادابتا مع هذاك الديكور، سواء بحر ولا صحراء ولا ستوديو. et حاجه صعيبه بزاف، وكل خطره نلقاو صعوبات جدد. Donc نسلم كامل على l'équipe parce que الحمد لله كانت ambiance شابه في l'équipe تاعنا، كنا شغل فاميليا وحده. et لو كان ماشي l'esprit d'équipe هذاك، لو كان انا ما خرجنا لكمش un produit اللي يليق بالمشاهد الكريم. يا خبيث يا ملعون. لازم شريك. وهكذا بعد ما شفتوا الحلقه كيفاش صرات مع رضا سيتي ساز اللي كان ضيف عنا و bien sûr تكرم في برنامج الوعره، راح يحكي لكم هو بالتفاصيل اللي شفتوهم en images، يعاود يحكيه لكم باش تعاود تقول لهم بلي كان la caméra cachée ما كانتش ليك وكانت ليهم هما. Déjà, merci pour l'Oscar. C'est un symbole pour moi, pour l'Oscar. يعطيكم الصحة. موالفين الناس اللي تشوف فينا، موالفين نتوما تشوفونا، موالفين يخدعونا ويحكموا.